70% 80% انت بتنزل تلاقي العربيات كلها فيها مشاكل، ومعظم العربيات اللي معروضه للبيع برضو فيها مشاكل وسعرها غالي. فانت خلاص يعني انت جالك اكتئاب من الموضوع، العربيات قضيتها اوبر وكبرت دماغك. طب انا عندي حل احسن من انك تتعقد وتقول خلاص مش هشتري. لا، انت ممكن تشتري طالما كده كده اللي معروض في السوق عربيات كلها دواخل ورشه وفيها مشاكل. شركات التأمين، العربيات اللي متأمن عليها من شركات التأمين، بيحصل ايه؟ عربية عملت حادثة، شركة التأمين بتاخد العربية من صاحبها وبتعوضه بفلوس احسن ما تقعد تصلح. تمام؟ وبتعرض العربيات دي في مزادات علنية. شركات التأمين بتعرض العربيات اللي عاملة حوادث دي في مزادات علنية. حضرتك لو معاك سجل تجاري بتقدر تروح تشتري اي عربية، كمية عربيات يعني لا محدودة، كل العربيات اللي عايز تخش فيها المزاد وتاخدها كلها تاخدها. لو عايز تاخد عربيه واحده بتاخدها بالبطاقه من غير سجل تجاري ومن غير بطاقه ضريبيه. تمام؟ بطاقه شخصيه رقم قومي، بتروح بتشتري كراسه شروط بتبقى بحدود 400 500 600 جنيه، وبعد كده بتدفع من حوالي من 10 ل 20 تامين، وبعد كده بتخش المزاد وبتشوف يعني العربيه المناسبه ليك وبتوقع عليها المزاد. طبعا قبل ما تعمل كل ده بتروح تعاين العربيات. تمام؟ بتروح تعاين العربيات، بتشوف العربيه اللي هي حادثتها يعني ايه، باب، اكسدام، رفرف، تكون بعيده عن الدواخل. تمام؟ خلاص خدت العربيه وكسبت المزاد، هتاخد العربيه طبعا اقل من سعرها ب 50%. بتكون عامل لها يعني بتكون عامل لها مقايسه، وبتشوف العربيه دي هتصرف عليك مصاريف قد ايه وسعرها هيثبت اخره ممكن كام تاخده في المزاد. يبقى انت كده عرفت العربيه دي هيبقى سعرها كام. طبعا لازم تكون اقل من سعرها السوقي فابريكا عشان خاطر العربيه دي عامله حادثه. تاخدها وتروح تصلحها وتركب العربيه اقل من نص ثمنها او يعني ازيد من نص ثمنها بحاجات بسيطه، وبتبقى انت عارف فيها ايه، انت اللي مصلحها. عكس لما تروح انت تشتري عربيه من واحد عامل بيها 5000 حادثه قبل كده ويقول لك العربيه فابريكا بره وجوه وانت تاخد العربيه وانت مش عارف فيها ايه. فده اقتراح يعني بقترحه على الناس بقى اللي ما لهمش في مزادات ووجع قلب وجري والكلام ده كله، لان الكلام ده متعب فعلا، محتاج جري كتير. الناس اللي مش يعني ما عندهاش وقت للكلام ده، انا عندي حل تاني. يعني في حل تاني برضو في خصوص العربيات الحوادث. شركات التأمين برضو اللي عملت المزاد بتشوف انت بقى التجار اللي خدوا عربيات. تمام؟ بتشوف التاجر اللي رسي عليه المزاد، بيكون مثلا رسي عليه المزاد بخد مثلا 30 40 عربيه، انت بتروح له وبتنقي العربيه المناسبه ليك من حيث انها تكون صيانتها او الحادثه بتاعتها تكون بسيطه، في باب، في رفرف، في اكسدام، وبتكسب التاجر فوق الثمن اللي اشتراها بيه 10 15 20. اهم حاجه تكون اصلاحها يعني مع ثمنها ما يبقوش برقم بنفس الرقم السعر اللي هي فابريكا بيه، لان انت هتاخدها عامله حادثه ولسه هتصلح. فانت تكون واعي اول سعرها السوقي. يعني مثلا هنفترض العربيه دي عامله 300,000 جنيه، التاجر خدها من المزاد ب 150,000، هتحتاج مصاريف 50,000. تمام؟ انت هتكسب التاجر مثلا 20,000، هتبقى كده بقت ب 220,000. العربيه دي مثلا سوقها كام؟ سوقها 300,000 جنيه، يبقى انت كده نازل عن سوقها 80,000 جنيه. يا بلاش. وتكون العربيه يعني لو فيها سن الدواخل بسيطه، يعني احنا بنفترض بقى ان هي حادثه جامده، سن الدواخل بسيطه، مغيره بيبان، مغيره اكسدام، مغيره كبوت، مغيره باب شنطه، كل الحاجات دي عاديه. يعني مش هتاثر معاك في مشي ولا هتاثر معاك حتى في اعاده بيع وشراء، لان انت هتكون منزل من سعرها وانت بتبيع طبعا. دي حلول يعني عشان خاطر تروح تشتري عربيه وما تتعقدش من الناس اللي عارضه عربياتها وتقول فابريكا وتطلع مش فابريكا. فانت انزل روح لمخازن شركات التأمين
على جوجل ماب هتلاقي سرش، هتلاقي مخازن كتير. انزل ادي الغفير 50 جنيه وقول له عايز اخش اتفرج على العربيات، هيقول لك العربيات اللي هناك ديت كانت المزاد اللي فات، والتاجر الفلاني هو اللي رسي عليه المزاد وخد العربيات دي. فانت بتروح بتبص على العربيات، تختار العربيه المناسبه، حاله يعني ايه حادثتها تكون بسيطه، فتيجي واخد رقم التاجر من الغفير بتاع المخزن، تكلم التاجر يا باشا انا عايز العربيه دي هكسبك فيها 10، فيقول لك لا انا عايز فيها مثلا 30، فانت تقول له لا 15، فيقول لك خلاص 25، فترسى معاه على 20. طبعا تكون عامل حسابك على صيانه العربيه، تكون عامل لها مقايسه ومتاكد ان هي المقايسه بتاعتها صحيح. قطع الغيار محتاجه قطع غيار قد ايه وبكام، محتاجه هتاخد سمكره ودوكو قد ايه وبكام، محتاجه ميكانيكا، محتاجه عفشه، محتاجه يعني شغل في الصالون، محتاجه شغل في التكييف، محتاجه شغل في الكهرباء، محتاجه 4 فرد. كل الكلام ده لازم تكتبه في ورقه وقلم، وانا في خدمتكم. يعني لو اي حد عايز يعمل مقايسه لاي عربيه يكلمني. بس طبعا يعني انا مش هينفع انزل معاك والف معاك في مخازن التامين، لان هيبقى الموضوع صعب شويه. ليه؟ انت روح نقي الاول العربيه اللي تعجبك، عجبتك والدنيا تمام، شكل وحاله انت حاسس ان الحادثه بتاعتها بسيطه، برضو صور وابعت لي، يعني صور وابعت لي على الواتساب، بتلاقي الرقم موجود على البيج عندي، صور وابعت لي على الواتساب، انا اقول لك دي مثلا احتمال تكون مثلا الحاجات اللي هي محتاجه قد كذا وكذا وكذا. ما بشوف من الصور ما مش هقدر اديك حاجه مؤكده. اجي لك بقى اعمل لك مقايسه للعربيه، وهيبقى كلام دقيق ان شاء الله. ان كانت محتاجه باب، محتاجه شغل سمكره، كان محتاجه اكسدام، شغل في العفشه، شغل في الميكانيكا، شغل في الفتيس، شغل في الكهرباء، هكتب لك كل الكلام ده في تقرير، وتحسب حسبتك مع سعر العربيه مع الزياده اللي هياخدها التاجر، وتشوف هي نازله كده عن سعرها قد ايه، ما تقلش عن 50,000 جنيه. يعني لازم تكون نازله عن سعرها رقم 50,000 60,000 حسب برضو الحادثه. ما هي ممكن تكون عربيه يا دوبك بس اكسدام وكبوت ورفرف وبتاع، ما وصلتش للشاسيه ولا وصلت للقوايم، يبقى العربيه دي معلش، العربيه دي هتغير لها كبوت استراد واكسدام استراد ورفرفين استراد مثلا، خلاص رجعت العربيه فابريكا، ما هي دواخلها سليمه كده. فانت ما تنزلش بقى من سعرها وانت بتبيع. هتقول العربيه كانت مخبوطه في الكبوت والرفرف والاكسدام، مش هتكذب على الناس، بس مش واصله للدواخل، دواخلها سليمه، وركبت الحاجه الاصليه، كبوت استراد نفس اللون ما ترشش، اكسدام استراد نفس اللون ما ترشش، رفارف كذلك الامر، فكده العربيه رجعت فابريكا. قول لما تيجي تبيع، قول يعني ما تعملش زي تجار الحوادث. تجار الحوادث بيشتغلوا كده، بينزل المزاد بياخد له 30 40 عربيه في المزاد ويصلح ويعرض فابريكا بره وجوه، والعربيه ما فيهاش خربوش، والناس بتشتري باعلى سعر. فيعني لو الفكره عجبتك اكتب لي في كومنت رايك، ولو عندك تعديل عليا في الفكره دي قول لي، يعني ما فيش مشكله، قول لي ونشجع بعض ان احنا نحل الازمه اللي احنا عايشين فيها دي. الازمه اللي احنا عايشين فيها دي كلنا متضررين. ما هو لما ما فيش بيع وشراء انا مش هشتغل، الميكانيكي مش هيشتغل، العفشاجي مش هيشتغل، السمكري والبوهياجي مش هيشتغل. فاحنا لازما يعني نقترح على بعض افكار نحل الازمه. لكن تقف كده وتقول خلاص انا مش هشتري، لا، نشوف حلول. اسال، ابعت لي على الواتساب وقول لي ايه رايك يا ايمن، عايز اعمل كذا كذا كذا. لو عندي معلومه هتفيدك هقولها لك، مش هبخل عليك، لان انا عايز اشتغل. وانت اكيد عايز تركب عربيه بدل ما انت مقضيها اوبر رايح جاي ومبهدل اسرتك معاك. فلا، فكر واسال واستشير. ربنا ييسر امركم وامرنا ان شاء الله، واتمنى للجميع الخير والتوفيق يا رب. وما تنساش تعمل لايك للفيديو وتصلي على النبي في كومنت وتقول لي رايك وتشير الفيديو في كل جروبات العربيات. ماشي، يلا السلام عليكم.